البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه لو جاردان دو تيتا. اليوم غادي نبارطاجي معكم لي زاشا اللي درتهم سولد 2021. شريت بزاف صوالح. غادي هاد لا فيديو ان شاء الله غادي تشوفوها اون دو بارتي. لا بروميير بارتي دروك ولا سويت من بعد نعاودو نفوتو في لا دوزيام بارتي. دونك غادي نبداو بلا بروميير بارتي. لا بروميير بارتي غادي تبدا مع جيمو. واش شريت منها؟ سمحوا لي البنات قلعت لي زيتيكات الله غالب. دونك شريت لبنتي هاد لا سالوبات هادو كاع اللي غادي نوريهم لكم سي موا 70%. داكوغ. دونك شريت لها هاد لا بتيت سالوبات كيما هكا تجي باش تلبسها في الدار ولا من برا. شوفوا تجي كيما هكا. فوالا فوالا. هادي شريتها لها كانت تدير 7 اورو كالك. جبتها موا 70% من جيمو. شريت هاد التيشيرت تاع كابتن ماجد. شكون يعقل على كابتن ماجد؟ هادو كانوا دايرينه موا 70%. كان يدير 4 اورو كالك ولا 7 اورو كالك. موا 70. هذا ثاني من جيمو راكم تشوفوا. هذا كان يدير 8 اورو كالك موا 70. هذا ثاني موا 70. هاد الشورت هكا موا 70. ما في شريت لها هاد لو جور تاع لي بونطالون سون جولي. شوفوا كي يجوا. سا سي دو لا مارك. هادو ما شريتهمش من جيمو. هادو لا مارك سموها نوت ليتا. دونك هذه هي لا مارك البنات. مش عارفه الله راهي تبان لكم ولا لا. نوليتا. فوالا هاد لي بونطالون كيما هكا. فوالا ها هي مكتوبه حتى هنايا. il est trop beau ce pantalon. كي لبساتها جاها علامه. دونك هذا شريت لها هاد لو بونطالون جاي كيما هكا. مش عارفه لا يبان لكم. سي ان غري افيك ان بريون. شوف بريون اللي فيه. شوفوا il est trop كيما راكم تشوفوا. شوفوا سي فوالا تافو لي بريون اللي طلع اللي بان. هذا سي لا مارك بلان سود جينوي. فوالا بلان سود. فوالا هاد لا شريت لها هذا. شريت لها ثاني هاد البونطالون هكا جاي في هاد لا كولور. فوالا هادو سي لا تاي اكس اس. هذا هاد ستيل هكا ثاني. باغ جابها شويه طوال من لتحت مي سي با غراف. ثاني هذا. هادو فيما يخص لا بروميير بارتي اللي جبناها من جيمو واللي تجيني اللي شريتهم تاع لي زوطخ ماغازان. دروك غادي نفوتو لا دوزيام بارتي. كونتينيو مع فايانا. دونك كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيه. هذا كانوا دايرينه 4.99 موا 70%. زدت شريت كارفور دايما. هذا لو موديل تاع كارس تشيكيه. مش عارف اللي لا تشيكي جو لي مي سي تشيكي باش هكا. كان يدير 14 اورو ثاني موا 90%. دونك هذا الموديل كيما هكا. الكبير شريت له هذا الموديل. هذا كان يدير 20 اورو ثاني فات موا 70% كيما هكا راكم تشوفوا فيه. هذا الصغيره شريت لها ثاني هذا الموديل هكا. هذا به بالشورت تاعه يجي كيما هكا افيك سون شورت. كان يدير 14.99 جبته موا 70% ميكي. فوالا. الكبيره شريت لها هذا ثاني كيف ستيل تاع هذا الموديل ثاني. كان يدير 8 جبتها موا 70%. كانوا دايرين لا دوزيام ديمارش كلشي موا 70% في كارفور. لا بتيت اوسي جبت لها هذا الموديل هكا. لو بتي كان يدير 9.99 موا 70%. دونك هذا فيما يخص كارفور. كيابي ماشي حاجه كبيره. كيابي شريت لبنتي غير هاد لا بتيت شوميز. كانوا دايرينها بتيت لا شوميز كيما راكم تشوفوها تاع كيابي تجي هكا بال لي بتيت فلور سور لي كوتي.
هذا كان بكري هذا الموديل وعاود ولا. هذه شريتها لها ب 5 اورو من كيالي. نيويوركر. نيويوركر ما شريت منها حاجه كبيره، شريت منها واحد جوج صوالح بابليس، سمحولي على الحس. شريت لها ليفر للمشتى، شريت لها هذا الموديل هكا، هادو تاع لي سويتش اللي يجو كيما هكا، كانوا دايرينه 16.99 ردوه 4.99. فوالا 16.99 ردوه 4.99. وجبت لها ثاني هذا الموديل كيما هكا. لا طاي اللي ديتها ديت اكس اس، باسكو هادو على باز يجو لارج ما يجوش مزيرين. دونك ثاني كيف كان يدير هذا 19.99 جبته ب 4.99. شوفوا فرانشمون سا فو الكو 19.99 4.99. هذا الموديل كيما هكا. نيويوركر شريت لها غير هذا، شريت لها هاد الستيل تاع فوالا في نيويوركر جاتني 19 اورو. زدت شريت حاجه واحده اخرى، مش عارفه اش شريت ثاني حاجه اخرى باسكو لي سويتي سون لا. زدت شريت حاجه واحده اخرى مش عارفه. وديت لها هادوك اللي يجو كيما هكا. هذا داته، هذا جو بونس خلصته بلان بو باسكو لي تي با سولدي، ستيل كيما هكا يجو هكا ويجو لارج. هاديه فيما يخص نيويوركر. زيد شريت حاجه واحده اخرى مسيه، هي شريت لها هاد لي دو روب هكا راكم شايفينهم ينباعوا بزوج، تجي وحده كيما هكا ونوار، درت هادي لا نوار ومعاها ثاني واحده اخرى تجي كيما هكا، ينباعوا بزوج يجيو كيما هكا. سي دي سامبل، سي دي روب نورمال تلبسيهم سوا برا سوا في الدار. هادو شريتهم لها ب 4 اورو كالك مسيه. هادو زوج يجو كيما هكا ينباعوا كيما هكا زوج. هذا فيما يخص ولادي. وانا مشيت الكاشكاش، شريت منها واحد لونسون يهبل البنات. شريت منها هاد البنطالون كيما هكا، كانوا دايرينه ثاني جو بونس موان 50%، يجي كيما هكا شباب. سي ان طايور، سي ان بنطالون كلاسيك يجي كيما هكا شيرات avec la ceinture et tout. Voilà, c'est un simple. انا جادور هاد الستيل كيما هكا يجي هكا. فوالا هذا كان يدير 35. فوالا كان يدير 35، جبته مو 50%. فوالا يجي كيما هكا. Le haut il est magnifique. Le haut il est trop beau le haut. لكم لو تاعه كي جاي، لو جاي كيما هكا شيرت، جاي ستيل فوالا جاي كيما هاك، وديغيغ فيه هاد ستيل تاع لي بروتيل هكا. فوالا ومن ديفون جاي هكا. نقدم لكم تشوفوه يتروب، انا عجبني جاي كيما هكا. هذا كان يدير موان 40%. فوالا وعجبني ستيل تاع لي مونش، والكتان بارد، الكتان تاعه بارد. غادي نتيستي لكم ونوريه لكم دو سويت. فوالا شيرات كي يجي ابي كي تلبسيه يجي كيما هكا عندكم، وديريير يجي كيما هكا. يجي كيما هكا ستيل تاعه ديريير. فا سي ترو بو. قلت بارطاجي معكم دو سويت نلبسه نوريه لكم. جبته كيما هكا ويجي لي مونش، شوفوا كي يجو derrière يجي هاك، et devant يجي هكا. شوفوا كي يجي في الديفون ستيل تاعه جاي شباب، ويجي هنا كي لي زيلاستيك مكمشين، واليدين يجو هكا لارج. شفتوا كي اليدين شابين شباب. الموديل شباب عجبني. فوالا avec le pantalon هذا شريته pour le marier avec ce pantalon. Tellement il y a beaucoup de couleurs, alors j'ai essayé que le pantalon يكون فيه une seule couleur باش هكا لا توني elle sort. فوالا اون كونتيني مع لي زاشا. وبنتي شريت لبنتي هاد لي زيلاستيك كيما هكا اللي راكم شايفينهم. انا ديته واحد ليا واحد لبنتي كيما هكا، داير جوج.
يا بنتي جو سي با ويلي. وشريت لها تاني هذا ديتها لبنتي كيما هكا، ديتها لها في الموديل اكس اس. الا ما جاهاش هذا العام يقعد لها العام الجاي. هذا ديتها لها ب 70%. فوالا يجي كيما هكا. سي بازيك مي دي فوا حاجه تكون بازيك مي كي تلبسيها تلبس. دروك غادي نفوتو للجيمو. شريت لعمري الجيمو. انا شريت هاد لي صندال. لا مش عارفه لا راهم يبانوا لكم ولا لا. صندال هنا كانوا يديروا 24 جبتهم موان 50% موان 30%. فوالا موان 30% من جيمو. كان عاجبني هذا ستيل. فوالا يجي كيما هكا. فوالا ستيل كيفاش يجي يتروب. هذا شريت هادي باش هكا نماغي، خاطر نلبس حاجه طالون خاطر نعاود نلبس حاجه با. وشريت ثاني هذا الموديل يجي كيما هكا. هذا جبته موان 50% كوير على الانتيريور. كان يدير 24 سي سا 24.99. جايه كيما هكا باش كي نعيط كريعاتي لبسهم في هاد ستيل كيما هكا. في جيمو دائما هاد العام قعدت غير مع جيمو ما بدلتش بزاف. فوالا كيما راكم تشوفوا على الانتيريور سي كوير. لا ماتيير اون بليس الي يا كوم ان ايبونج و ان تروك كوم سا. صافي كي تلبسيها ما تنضريش من كرعيك. فوالا ومنها جايه لا ماتيير سوبل. الداخل سي لا ماتيير سوبل. فوالا وفيها ميم هادو اون كوير. دونك كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيها. هذه جبتها موان 50%. فوالا هادو ليا انا. ومن بعد فت ثاني ومن بعد مازال ما كملش الصولد. ومن بعد فت للسيا. دونك السيا فت ليها عاود شريت شي صوالح لعمري. دونك انايا شريت هاد الجور ديال تاع لي غوب. عجبتني هاد لا غوب. شوفوا لا ماتيير مش عارفه لا تبان لكم. شوفوا كتان كي حرير. شوف ندير لكم هكا باش تشوفوها في كتان حرير. شريت هاد لا غوب كيما هكا تجي هكا لا غوب. فوالا كي تكوني هكا ما تبانلكش بصح كي تلبسيها تعطيها شارم فورميدابل. فوالا تجي كيما هكا هاد لا غوب. وتجي طويله حتى لتحت. فوالا فيها كي تشرشيفات. فوالا تكون طويله حتى لتحت. ومن الدوفون جايه كيما هكا بهاد غادي نقيسها لكم تو سويت. وعلى البنات كيفاش تجي كي تلبسيها تجي كيما هكا. تو سي بور سا قلت لكم دي فوا لي توني تحقروهم كي تشوفوهم تشوفيها هكا ما تعطيش ان شارم. كي تلبسيها تعطيها شارم شباب. ومره تجي كيما هكا. فوالا تجي كيما هكا البنات. والكتان تاعها جاي بارد. فوالا هذه هي لا غوب. هذه شريتها 24 اورو. فوالا شفتوا لا ماتيير كي جايه بارده. شوفوا لا ماتيير جايه بارده. فوالا اي لا دوزيام روب هي هادي. شوفوا البنات كي دايره. هذه لا دوزيام روب اللي شريتها جايه كيما هكا. شوفوا يجي فيها ان بو دو غري ان بو دو تو. فوالا البنات جايه كيما هكا. فوالا ومن الدغيغ فيها هاد ستيل هكا ستيل كروازي. فوالا دونك هذه هي لا دوزيام روب اللي شريتها كيما راكم تشوفوا فيها كيما هكا. اي لا ماتيير elle est trop على البنات. اي لا ماتيير elle est magnifique. سي ان تيسو وجاي شباب وجاي خفيف. دونك هذه بارابور لا دوزيام روب. هذه كانت دير 24 اورو البنات. جبتها موان 50%. فوالا هذه سي لا روب. فوالا لا روب. جيسبر تكون عجبتكم لا روب. غادي نفوتو لا ترويزيام توني. لا ترويزيام توني هي هذه. دونك كما راكم تشوفوا سي اون جوب افيك ان او. دونك هذا دائما انا مع السيا. هذا كلشي شريته من السيا. دونك غادي لا توني تاع لي تيشو شوف كي جاي خفيف ورطب. دونك هذه سي اون شوميز اي اون با سي لا جوب. الديتاي تاع لا جوب عندكم هنا في لي كوتي فيها كوم سا كوم 3 بوطون. سا سي جوست ان ديكور. اي لا فيرميتور هنا جايه كنت. فوالا كما راكم تشوفوا هنا لا فيرميتور ويجي فيها هذا الديتاي كيما هكا. لا شوميز تجي كيما هكا. سي اون شوميز سامبل بنات اي باغ كونط سا في شيك سا في ابيي. فوالا كيما راكم تشوفوا تجي كيما هكا ديغيير افيك
لكم التيكي باسكو راني عاد ما قلعتهاش باش نوريكم لي بري. دروك غادي نوريكم لي بري تاعها شحال دير. فوالا البنات كيما شفتوا لا توني دونك غادي نوريكم لي بري تاعها. دونك هذه لا جوب كانت تدير موان 50%. دونك فوالا كانت تدير 19.99. فوالا طاي ديتها طاي 38 19.99. جبتها بموان 50%. كيما قلت لكم الديتاي اللي فيها شباب هو هذا لي بوطون تاع الكوتي زعما ستيل شباب. فوالا وتجي كيما هكا صاري لها كيما لا غوب. فوالا تجي كيما هكا بلي بوطون تاعها وكلشي. لا شوميز كيما وريتها لكم قبيله خليت لكم لي تيكي باش نوريها لكم. لا شوميز ديتها طاي كوم باغازار ديتها طاي 34 ولبست لي vous imaginez tellement جايه لارج دي فوا سي دي فوس طاي كتب عليكم. فوالا لا شوميز كانت تدير 19.99 non 9,99€. جبتها موان 50%. فوالا لا شوميز هي كيما هكا كيما وريتها لكم كيما شفتوني لبستها. والستيل اللي فيها شباب هي هنا جايه ستيل كي الايفازي. فوالا شفتوها هنايا هنا جايه ستيل كي الايفازي. فوالا اي لا تاي لا ماتيير لي سوبر بيان. وزدت كملتها بهاد لو او شريت تاني معاها هاد لو او جاي تاني كيما هكا فيه هاد الكروشي كيما راكم تشوفوا في لي كوتي. لا كولور لي مانيفيك en plus c'est la tendance de cette année. تاني هذا جبتها moins 50%. فوالا كانت تدير 14.99 جبتها moins 50%. اي فوالا البنات جيسبر لي زاشا تاع اليوم يكونوا عجبوكم وديتو كالكو زيدي. نقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في فيديوهات اخر واولواد اخر ان شاء الله مع دوطخ زاشا ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا فوتوا معنا ان بون مومون ما كناش عيناكم. نتلاقوا ان شاء الله في فيديوهات اخر. ما تنساوش si vous n'êtes pas encore abonné n'hésitez pas de vous abonner de liker et de partager. ونقول لكم aussi السلام عليكم نتلاقوا في فيديوهات اخر.